الأخوات السلام عليكم والإخوان. جيت اليوم بغيت نوريكم الخدمة ديالي. صوبت ان بوتان، هادي هي خدمتي ديسير دو نويل، واخا فات نويل عند الفرنساويين هادي هي خدمتي. كنتمنى تعجبكم. دي بتي ديكور زوينين، باسكو انا 20 عام وانا خدامه في لا ريستوراسيون. اي درت هاد الكتاب بقى عندي بحال عمتي سيفونير. هادي تارت بوم روبارب او كولي دو فramboise. زعما كومون دريسي لي ديسير، زعما شويه الكولي دو روبارب، ما عرفت سميتو بالعربيه. une tarte de pommes. هذا mélange de crudités bio. Voilà. Croûtons, pain grillé, carottes et choux. والكاس فيه زيت العود والفرomage. هما les préparations dressage. Les ingrédients. La vaisselle, une assiette grande modèle, un verre petit modèle. Voilà, ça c'est trop bon. هذه خدمتي اللي كنت كندير قبل. هذه اللي كتعجبني بزاف ديال القرعه وطوماط سيريز. وهذا الفينيغر بالزاميك. Courgettes au cumin et au miel. Dressez les courgettes crues râpées en tas dans un coin de la grande assiette et saupoudrez de cumin moulu. Coupez les tomates cerises en deux et dressez à l'endroit et à l'envers. Pas mal. Les ingrédients, c'est quoi? 90 g de courgettes crues râpées, tomates cerises, vinaigre balsamique, زيت العود والكمون والعسل. وعرفتوا البنات ناري كتجي هاد لاصالاد واعره واعره واعره. انا ما نكذبش عليكم كنموت على لي صالاد، كنموت. والحريره هادي بالتيكا، هادي سميتها بالتيكا. فيها الكونكومبر وفيها طوماط سيريز وفيها فرomage بلون. نشوف واش فيه. هادشي زعما هانتوما راه كنوريكم الطريقه باش الا بغيتو تصاوبوا هاد الدغيساج. هادي خدمتي كنت كنديرها مع دي غاليت دو بان. 4 طوماط ميني بليني، concombre, fromage blanc et ciboulette خضراء ماشي pas mal hein. Et on passe au dessert. Non attendez باقي ما ساليتش، ماشي الديسير باقي ما ساليتش. باقي ما ساليتش. هذا الدوزيام. هذا لي زونطري. الكرايات. هادي لي كاروت مع السيبوليت. idée de préparation. كنموت على سلطه شو بلون. سيلري نو ماشي شو بلون، هذا لي سيلري الغاف، سيلري غاف. لي كاروت لو ني. هذه سلطه نورمال. fromage de chèvre مع الطوماط سيبوليت. mise en place de la mise. هذا اللي كنت. هذه سي une grande assiette de salade. لي ديكور اللي كنت كنصاوب البنات شتو. دابا حبست لي بلا شو.
الروز مع الغطات مع البورغينيون، بوف بورغينيون، اللحم كيجي بنين البنات. هذه البوم سمايلي سمايلي. هذا الفرomاج زعما هما تيديروه يقول في الاول غتموتوا عليه بالضحك البنات. شوفوا الصوت. شوف درت الفرomاج بلون وشديت الكولي د فريز ودرت دو فريز ودرت ليه زعما عنده هذيك لافرون ديك اللي الشعر كيهزو به تموتوا بالضحك. كنت مسطيه في الخدمه. هادشي الديسير فرomاج بلون مع الفريز مع كيوي لتحت البنات. شفتوا كنقطعوا كيوي كنديروه لتحت وهادي وفريزه من الفوق. كيوي. هذا الفرomاج مع الكولي د فريز. هذه لا سالاد لونطري. بعض المرات كنديرو حتى هادشي في لونطري. نقول مساكن مخلطين الدعوه. هذه بتيت اسيت بوغ لي فروي. ها هي. شوفوا البنات. شوف هذه بتيت سالاد في الكيسان نورمال. ها بعض المرات والله حتى العيله حتى هي كتاكل. هذا المونغ مع اناناس وهذه ان سالاد دو فروي. هذه خدمتي البنات ديال 20 عام. تصور دابا صافي حبست. هادشي لي فروي. فوالا شانتيي بلي كوفر. يا سلام. دانون. عرفتوا البنات شحال كيلو حوت الماكله؟ هذه البراوني بكريم انجليز. عرفتوا شحال تيلو حوت الماكله هنا؟ يا ربي كنطلب الله ديما تنقول يا ربي تسامح ليا. وما تيعطيوهاش لي ما عرفتيش كيديروا فيها جافيل. طويزت لا سلطه كيعجبني. يا سلام. موت على لا سلطه. موت على لا سلطه. والله ما كاين محسن من الخضره البنات. هذه ناسيب دو فرomاج. ها هي. شفتوا كيوي بالكولي فريز. وهذه بامبلوموس نو ليتشي. هي الغوسيت تاع البنات اللي بغات ديرها. لا بغات شي وحده ديرها علاش لا. هانتوما كرونفيرين اناناس او سيرو كوب دو مونغ ليتشي نوا د كوكو. زعما الطريقه هذه كي كنت كنصاوب ل1 و2 و3 و4 و5. يا ليا مليان ذكريات عندي البنات في خدمتي. هادشي كلشي كنت كنصاوبو بكري. شوفوا الوريده زعما الدعوه في الوريده. ني دو فروي. وعرفتي البنات هادشي كلشي كانوا الدراري ما كانوش كياكلوا. دوماج. شوفوا لي موديل اللي كنت كنصاوب. هادو لي سالاد. اجي نشوفوا الديسير لي بتي بينيي شنو بتي بينيي افيك شوكولا. الدغيساج زعما حيت الدراري بعض المرات كيعجبهم. هنا كاين الشوكولا و كراميل شكون سالاد دو فروي
كريم انجليز، شوكولا، كوكتيل دو فروي، سالاد دو فروي. زوين. كنتمنى يعجبكم هاد الدريساج البنات. هذا لي بونبون تقادا، سميتها تقادا، ماشي تقادا اللي كتغني، تقادا بونبون. فرomاج بلون فريز تقادا زوين. وهذا فرomاج بلون مع لي سمارتيز، حقيقه كانت خدمه زوينه. هذا البان ديبيس مع فرomاج بلون، جو دابريكو اي جو دو بومبلوموس. هاي المقادير. هذه كنا كنديرو ليهم لي مارشمالو شوكولا. وهاد لي بتي كاطو هادوك اللي فيهم الشوكولا نسيت لهم، ميكايدو، فوالا ميكادو. زين. هادي رومانتيكا، سميت المنيو رومانتيكا. انا اللي كنت كنصاوب هادشي وكنعطي هاد السميات. 4 بي دو 5 غرام موتزاريلا الفرماج، والكولي طوماط، وطوماطون دي غريسان، هو داك الخبز طويل زوين. ايوا كنتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديالي وطبقوا الطريقه، ولا عجبتها شي طريقه دغيساج تقولها ليا ونصيفط ليها، نصور ليها الطريقه واش خاص يجيو عندكم الناس ولا تبغيو ليكم نتوما، ماشي بشرط الناس في الدار عندكم هسي تقدروا تصاوبوها ليكم وليداتكم، العراض اللي عندكم. يعني سا شونج ان بو، ديما نبقاو نديرو لا ميم شوز. كنتمنى البنات يعجبكم الفيديو، وما تنساونيش من التعليق واللايك وتفعيل الجرس باش يبقى ان شاء الله يجيكم كلشي. هذه شتوها البنات، دلاحه خويتها وعمرتها من الداخل اللي فوق، هذه زوينه. سا شونج ان بو، سا شونج. والمهم البنات اللي خصها شي حاجه تقول ليا مرحبا والف مرحبا.